الحمد لله تفرد بالعز والكبرياء. الله أكبر توحد بدوام البقاء. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره. أمن الخائفين بحسن الرجاء وأسبغ على عبده جزيل النوال وكريم العطاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له آنس بكتابه قلوب من شاء من بريته. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أكرمنا ربنا بنبوته ومن علينا ببعثته وختم الرسالات برسالته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله عباد الله وأكثروا من حمده وشكره وتكبيره وذكره والثناء عليه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، الحج موسم من مواسم الله وعبادة من أعظم العبادات وركن من أركان الدين، مليء بالحكم والمنافع والعبر. أمر به سبحانه في أطهر بقعة وأشرفها ليجتمع شرف العمل والمكان. بنى الخليل فيها بيت ربه بإذن مولاه وأسسه على التقوى والإخلاص. وأبقى الله ما بناه نبيه إبراهيم ليرى العباد أنه لا يبقى من العمل إلا ما كان خالصا لوجهه العظيم. أتى إبراهيم عليه السلام بزوجه هاجر وابنها إسماعيل وهو رضيع، فتركهما في مكة بواد غير ذي زرع، واد قفر لا سكن فيه ولا ثمر. ومع ذلك دعا عليه السلام ربه فقال: فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. فها هي الأفئدة تسوق الأجساد إلى تلك البقعة الطاهرة، وها هي ثمرات كل شيء تجبى إليه من كل مكان، كما قال عز وجل: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. ذكر الله هذا الدعاء في كتابه الكريم وذكر إجابته وفضله العظيم، ليبقى هذا الدعاء نبراسا لكل مؤمن أنه مهما أجدبت آمالك وجفت ظنونك سينبت الله لك فرجا من حيث لا تحتسب. فمن أحسن الظن بربه كان الله عند ظنه. ومن آمن بأنه سبحانه الحكيم علم ما في قضائه من الحكمة، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ وقال تعالى: أليس الله بأعلم بالشاكرين وأعلم بالصابرين وأعلم بالراضين بقضائه وحكمه؟ ألم يقل جل جلاله في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي؟ متفق عليه. فأملوا من ربكم كل جميل، فهو سبحانه البر الرحيم. من كرمه أمركم بالدعاء ووعدكم بالإجابة. يمينه ملأى لا تغيضها نفقة، سحاء الليل والنهار. ومن كرمه أن من لم يسأله يغضب عليه، وقال: ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. عباد الله، وفي الحج يرى المسلم أثر المعصية على العاصي، فإبليس ظهر على إبراهيم 3 مرات ليمنعه على امتثال أمر ربه بذبح ابنه إسماعيل. فرماه الخليل بالحجر مهينا ومظهرا له العداوة، وعودة خروجه على الخليل تذكير من الله بأن إبليس يعاود وسوسته لبني آدم، ومن استعاذ منه بالله أعاذه،
ومن استعان عليه بالله أعانه. وفي الحج عباد الله دروس لمن نظر وعبرة لمن اعتبر. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله له الحمد مبدأه ومنتهاه، وأشهد أن لا إله إلا هو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه ومصطفاه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، أيها المسلمون، قال ربنا سبحانه في آخر آيات الحج: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. ثم ختم الآية بقوله: واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. وصية من الله بالتقوى وتذكير منه بالحشر في آيات الحج. لما حج الحاج وتعبد وطاف وسعى يرجو نيل المغفرة أوصاه ربه بالتقوى، لأن التقوى أساس النجاة وعنوان السعادة، وهي ثمرة الطاعات، بها تضاعف الأجور وتقبل الأعمال. فمن كانت حاله بعد الطاعة أفضل من حاله قبلها فهو المتقي لله الراجي قبول عمله. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. موقف الحج يذكر بموقف الحشر الأكبر، ولذا افتتح الله سورة الحج مذكرا بيوم القيامة. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. أمم شتى، ألوان مختلفة ولغات متفرقة برزوا في الشمس في أرض واحدة من كل فج عميق، الكل منهم مشفق وجل ينتظر من ربه الرحمة والمغفرة. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ألا فاتقوا الله عباد الله وأعدوا العدة ليوم تحشرون فيه إلى الله. ولئن أوشكت هذه الأيام الفاضلة على الانقضاء فالمؤمن لا يزيد عمره إلا خيرا، وعبادة الله لا يحدها زمان ولا مكان، ومعيار القبول هو الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله. وما زلتم رحمكم الله في أيام مباركة اجتمع لنا فيها نعيمان: نعيم القلب بالذكر والشكر والحمد، ونعيم البدن بالأكل والشرب والطاعة. فأكثروا من الذكر والتكبير، تكبيرا مطلقا في كل حين، وتكبيرا مقيدا في أدبار الصلوات حتى غروب الشمس الغد. واعمروا أوقاتكم بذكر ربكم تفوزوا بالرضا والنعيم والأجر العظيم. اللهم اجعلنا من الذاكرين الشاكرين، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اقبل من الحجاج حجهم، واستجب دعاءنا ودعاهم. اللهم اجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا وذنبهم مغفورا، وأعدهم إلى ديارهم سالمين غانمين. اللهم تقبل منا ومنهم، وثبتنا على الحق والهدى، واختم لنا بخير يا أرحم الراحمين. اللهم جازي بالخيرات والحسنات من سعى في خدمة الحجيج. اللهم اجزي خيرا كل من ساهم وأعان على تيسير الحج وإتمامه يا ذا الجلال والإكرام. ثم صلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صاحب الحوض والشفاعة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، ومن سار على نهجهم واتبع سنتهم إلى يوم الدين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق والتوفيق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه وولي عهده لهداك، وأعز بهم دينك وأعل بهم كلمتك، وأدم عليهم لباس الصحة والعافية، واجمع بهم كلمة المسلمين يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.